اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير مع فيديو جديد. عرفت راسي غبرت عليكم، ولكن الظروف ضروري الانسان كيغبر. المهم هنايا كنت شديت الطريق، مشيت عند ماما باش نبدل هكا شوية الجو مع هاد العطلة والصيف. الانسان كيمشي يتبرد لان بعض الحرارة في وجده راه لا توصف. صافي هنا من بعد ما وصلنا خرجنا للسيرك هكا باش هكا بغيت نلعب شوية نوح في دوك les jouets ديال الدراري الصغار. صافي هنا جينا شربنا هكا عصير، جلسنا على ما ان شاء الله كتخوى كانت عامرة باش نطلعوا نلعبوا. هنا ماما راه كتلعب هي ونوح وهو كيدير لها هكا زعما كيتكسل عليها. الله يحفظو ويحفظ لي ميمتي ويحفظ لكم امهاتكم ووليداتكم واللي مات الله يرحمهم يا ربي. صافي هنا من بعد طلعتو، ولكن ما نقولكمش كي دار لي بالبكا، فضحني بالبكا، ما بغاش يطلع. وبالعكس كاين دراري صغار عليه، ما شاء الله وطالعين كيلعبوا هكا، هو شوية بحال كيخاف. ما عرفتش راس، ما نكذبش عليكم، راه الا ما كنتش انا ولا ماما ولا باباه راه ما كيبغي يمشي حتى عند شي واحد، ما كيبغي يجلس حتى عند شي واحد، كيفضحني بالزكا زعما ديال المعقول. واش حتى نتوما هكا وليداتكم ولا غير ولدي؟ خليوها ليا في les commentaires. المهم هنا خرجنا نفوجو، صدقنا بقى كيبكي ويعاود سكتو غير بزز، ما كانش باغي كاع يسكت والله الا بزز باش سكتو. وصافي هنايا كنقول لهم الوليدات الصغار خصنا نلعبوا معاهم، خاصنا نهضروا معاهم، ولكن باقي صغيور مازال ما كيعرفش. صافي هنايا هادي عرفتو ركبت فيها واحد المرة انا وماما، عرفتو ماما صافي بقات كتشهد، بغات تموت بالخلعه. لا ماشي ما ركبناش فيها هاد الاعوام، قبل ما نولد ولدي نوح، يعني هادي شي 4 سنين ولا قبل ما نولد ولدي ولا 3 سنين ركبنا فيها. عرفتو قالت لي عمري في حياتي نولي نركب فيها. الصراحة واعرة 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 بزاف، و surtout كيطلقوا la vitesse مجهده، الله يحفظ وصافي. والله راه صعيب شوية الحال هكا، كاع نقولوا لي كبار يطلعوا زعما وكيكونوا زعما بعقلهم، ماشي بحال الدراري الصغار اللي كيطلعوهم كيكون عندهم 11 عام 10 سنين وكيطلعوهم. راه الله يستر وصافي. انسان يرد البال لوليداتو في كيديهم ويرد البال هاد الامور هادي، راها صعيب بزاف. ما نرميوش وليداتنا للتهلكه الصراحة، نخرجوا ندوروا نفوجوا، وانما ما نخليوش راسنا نديروا شي حاجة اللي الله يستر ترجع علينا بشي حاجة ماشي زينة. المهم الله يسترنا ويستر وليداتنا، هادشي اللي نقولوا. نتمنى la vidéo يعجبكم، ما تنساونيش بلايكاتكم، ما تنساونيش كومونتيراتكم. شكرا بزاف بزاف على الدعم ديالكم والله يخطيكم، وان شاء الله مع فيديو جديد. وخليتكم على خير ان شاء الله، تهلاو في راسكم، بسلامه عليكم.